السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة اس في اي ماروك. معكم عبد العزيز الزنوحي، ونكملوا السلسلة ديال لي زيكزيرسيس دابليكاسيون في الكور ديال لي زاسيد اميني موديل دي بيشيمي ستركتورال. وصلنا دابا ليكزيرسيس 5. ان شاء الله في هذا الفيديو نديرو دو زيكزيرسيس. دونك نبداو بليكزيرسيس 5. هذا هو لينونسي ديال ليكزيرسيس. دونك سوا لو ميلونج سويفون acide glutamique, lysine, glycine, placé dans un tampon pH 6,8. Quel est l'état d'ionisation de chacun des acides aminés, sachant que leurs pHI respectifs sont 3,2, 9,7 et 5,97. طلبوا l'état d'ionisation، يعني واش هما chargés positivement ou négativement ou sont neutres à pH 6,8. دونك القاعده سهله كما شرحنا في الكور. القاعده هي كنقارنوا بي اش دو ميليو لو ديال لو طامبون مع لو بي اش اي. كنكومباريو بيناتهم الا كان سوبيريور، دونك سوبيريور يكون اسيد اميني chargé négativement, pH milieu inférieur, pHI acide aminé chargé positivement, ou il a quel pH milieu presque égal pHI d'acide aminé, avec un acide aminé sous l'état ديال zwitterion كيكون ناتر. هذا سي ان رابيل دو كور. ونشوفو نقارنو مع الحالة الثالثة، الحالات بثلاثة اللي عندنا. دونك عندنا بالنسبة للاسيد غلوتاميك عندو بي اش اي ايكال 3,2. il est inférieur pH ديال لو طامبون. دونك الحالة ديالو كي غتكون عندنا بي اش اي inférieur، donc كيكون عندنا l'acide glutamique chargé négativement. Lysine عنده pHI égale 9,7 supérieur au pH tampon. Donc يكون عندنا lysine chargé positivement. Ou dernier cas هو الجليسين عنده pHI égale 5,97 inférieur pH ديال لو طامبون. دونك يكون عندنا الجليسين حتى هو chargé نيجاتيفمون. هذا هو ليكزيرسيس ساهل. الهدف منه كان هو الغابيل ديال هاد الريغل ديال ليطا ديونيزاسيون ديال لي زاسيد اميني اون فونكسيون ديال بي اش مينيو. ندوزو ليكزيرسيس 6 حتى هو سي ان رابيل دو كور. دونك قال هذا فيه كيسيون وحده اللي هي كي سون لي زاسيد اميني ريسبونسابل دو لابسوربسيون دي بروتيين دون لانترفال 275 à 290 نانومتر. دونك كيما الى عقلتو في الكور قلنا الاغلبيه ديال لي زاسيد اميني لابسورب في الفيزيبل، مي كاينين 3 لي ابسورب دون لا لوميير يو في اللي هما كاينين 3. دونك عندنا 3 اسيد اميني ابسورب l'UV qui sont عندنا 3. كاين لو تريبتوفان، كاين تيروزين، كاين فينيل الانين. دونك 3 اسيد اميني تا هما خاص تعقلوا عليهم حيت غتخدموا بهم بزاف لي زيكسيرسيس. وهذا هو الفيديو ديالنا، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي.